السلام عليكم طلاب المرحلة الرابعة. إن شاء الله اليوم نكمل شرح سيستم ريسبيراتوري مع موضوع جديد واللي هو الكف، واللي سبق وإحنا مرينا عليه يعني بشكل بسيط بالمحاضرات السابقة. أما الآن راح نيجي ناخذه بشكل يعني whole topic، موضوع كامل، ناخذ كل تفاصيله، كل أنواعه، كيف نميز بين أنواعه، كيف نسوي patient assessment، بنطرح الأسئلة المناسبة، حتى شنو حتى نختار العلاج المناسب أو نبعث المريض للطبيب. الموضوع هذا موضوع مهم جدا جدا جدا، حتى على مستوى الامتحان هو مهم جدا. لكن أنا من أقول مهم جدا أكد عليه على مستوى الواقع، لأن أنا شخصيا يهمني الواقع أكثر. في أكرر خطأ يقع فيه الطلبة إنه هم ينضغط بالامتحان أو ما ينظم وقته صح، فعامل السرية إنه هي أورجانيك أو بايو أو أي شيء، ويصير يقراها بس بمطلب النجاح أو الدرجة. فيبدي يترك شيء يركز على شيء بنفس المحاضرة، يهمل بارت يقرأ بارت، فما تكتمل عنده الفكرة، فتبقى الأفكار هيك مقضومة، جزء يمتلكه جزء لا. فبليز بليز بليز احنا ما نقرأ السريرية سبيشال السريرية للامتحان، احنا نقرأ السريرية شنو لوقفتنا بالصيدلية، لان قلت لكم ريسبيراتوري يعني بعد بس يعني الاير بروبلم ونختم. بحد ذاته اذا انتم ضبطتوه ضبط تام لانواع علاجاته والاسسمنت وكذا، انتم خلاص اوقفوا بالشتاء بالصيدلية. فخلينا نشوف اليوم هذا الموضوع المهم جدا واحد مواضيعي المفضلة على الاطلاق، اللي هو الكف. الكف طبعا يعتقد من كثير اشخاص انه هو بحد ذاته disease، في حين الكف is not a disease. الكف is a symptom، يعني الكف هو بالحقيقة فد عارض وليس مرض. وبالتالي الكف احنا حنشوف انه هو إلى reason. هذا الريزن كما مرنا بها بالأنواع السابقة، ممكن تكون فيرال بكتيريال أو فد كيس معينة أو ميديكيشن معينة، المهم ينتج عنها الكف. فالكف itself is not a disease، هذه فد كلش بوينت مهمة. وحتى احنا من نيجي نعالج الكف ان شاء الله بهذه المحاضرة حنعرف كيف نسوي اسسمنت بعدين نسوي تريتمنت. حتى من نعالج الكف حنشوف انه علاجنا للكف هذا شنو يعني يتميز، انه هو ايضا مانجمنت، يعني اني حشوف النوع وعلى اساس النوع انطي فد علاج بحيث يخفف هذه الحالة. تمام، فهذه نقطة كلش أساسية إنه نظل نأكد عليها. إن شاء الله على الكورس الثاني من حنجي على الأزمات COPD، ذولي كلهم يعني diseases، وذولي كلهم يحتاج لهم علاج يعني كامل زين. بينما هنا وغيرها طبعا أكيد من الأمراض، لكن هنا بدنا نركز أكثر شيء بهذا الكورس على الأشياء اللي هي غالبا تكون symptoms especially respiratory، يعني ذول اللي مرينا عليهم كلهم يعني أو غالبهم not a disease، يعني هو مو نفسه بذاته هو مرض، هو عارض عن problem. هي طلع الكف مع مجموعة من الأعراض الأخرى أو واحدة عارض عنها. وضحت هاي حتى نقطة نبلش منها. فالكف شنو؟ الكف is a reflex action to remove secretions or a foreign material from airways. هذه نقطة كلش مهمة، احنا كلش نضوج من الديارية، نضوج من الكف، نضوج من هاي الأشياء، رغم انه هي على قد ما هي مزعجة لكن هي بالنهاية شنية؟ هي reflex action، تفاعلات يعني ما يعني يخص الكف فهو reflex action to remove secretion، يعني هو defense mechanism مثل الدياريا vomiting اللي يتخلصون بيها من التوكسينز. نفس الكونسبت هنا إنه الكف هو reflex action على مود شي يسوي remove للsecretions، كذلك الفورين materials للإفرازات والمواد الغريبة من المجاري التنفسية. يقولنا the majority of coughs persisting in pharmacy will be caused by viral upper respiratory tract infection. كالعادة هذه نقطة لازم نأكد عليها ولازم ندقق عليها، وهي إنه غالب الحالات مال الكف اللي تجيني للصيدلية هي شنية؟ هي viral، وتحديدا ال upper respiratory tract infection اللي تصيب الجزء العلوي من المجاري التنفسية. viral upper respiratory tract infection يعني تكون فيروسية وتصيب الجزء العلوي من المجرى التنفسي. إذن لازم نتفق على أنه هو reflex action، هو تفاعل كرد فعل، يعني reflex يعني أكو فد تريجر إجا فطلع هذا الكف يعني reflex إله، فاهمين؟ عمود شنو؟ عمود يزيل secretions والforeign materials out of the body، أو يطلعها تحديدا من airways out of the body. تمام، وهي مثل ما عرفنا mainly viral upper respiratory tract infection. زين، نجي هسه على أنواع الكف اللي هنا يقع الخطأ. يبدأ الخطأ من هنا. الخطأ شنو؟ الخطأ باعتبار أنه الكف كله كف،
الكف إنه أني whatever it's the type هو كف، وهالشي كرايم بحق الكف. وهسه حنيجي نعرف ليش. لأن الكف ينقسم إلى two type اللي هو إحنا نسميهم البرودكتيف والنون برودكتيف. ملكم علاقة هسه بالتشست سنجيها. البرودكتيف اللي هي شنو احنا نسميها الويت او التشستي كف. يعني شنو البرودكتيف؟ يعني القحة الرطبة، القحة اللي بيها بلغم، هذه احنا نصيح لها القحة البرودكتيف. زين. والنوع الثاني هو شنو؟ هو النون برودكتيف او الدراي كف، اللي هو النوع الثاني هو القحة الجافة. طبعا شنو الفرق بيناتهم؟ هسه نجي نعرف من التعاريف شنو الفرق بيناتهم. بالنسبة للبرودكتيف كاف اللي هي a productive cough expels secretion from the lower respiratory tract that if retained could impair ventilation and the lungs ability to resist infections. يقول إنه البرودكتيف كاف هذه القحة شو تتميز إنه حيصير بها expel secretion، حتطرح إفرازات. زين. منين؟ from the lower respiratory tract، جاية هاي الإفرازات من الجهاز التنفسي السفلي اللي هو من هو يجسد بهاي الحالة اللانج. بالتالي هذه السكريشن، هذا الميوكس اللي انتج باللانج if it's retained، إذا بقى محبوس إيش راح يسوي؟ شنو فكرته؟ could impair ventilation، راح يأثر على عملية التنفس، راح شنو؟ يأثر على عملية التنفس on the lung ability to resist infection، كذلك يحد من قدرة اللانج على شنو؟ على مقاومة الانفكشن. ليش؟ لأن راح تكون مليانة ميوكس، يعني مليانة فلويد، يعني كل الفيرال أو البكتيريال انفايدرز راح تبقى محبوسة. بالتالي ما راح يصير اكو كسبل لهذا الميوكس برا حتى ينفرز واحد جديد بمكانه، حتى يطلع هماتين هذولي الانفيدرز تطلع برا، وهكذا ما راح يصير اكو تجدد، راح تبقى محبوسة بداخل اللانج. فشوفوا اول نوع شنو نوع الفكرة مالته؟ انه هو اكو فد ميوكس قاعد يطلع لي، وهذا الميوكس فيما لو انحبس داخل اللانج لأي سبب كان، فلو انحبس راح يؤذي عملية التنفس، يصير عندنا impaired ventilation، وكذلك يحد من قابلية الرئة على شنو؟ على مقاومة الانفكشن. نيجي على النوع الثاني واللي هو النون برودكتيف. من اسمه نون برودكتيف يعني ما بي ميوكس، يعني in which no sputum is produced. No sputum is produced. ما عندي شنو؟ ما عندي sputum and has no physiological purpose. ليش؟ لأنه ما عنده فد غرض فسيولوجي بهذا النوع. These cough are usually caused by viral infection and are usually self-limiting. وهذا النوع غالبا وبنسبة كبيرة هو دلالة على وجود الفيرال انفكشن، بينما هنا عندنا لا، يعني قبل شالوا نطع انتيبايوتيك هو viral infection. وظل أكد على نقطة الأنتيبايوتيك المرتبطة بالريسبيراتوري سيستم. دا تشوفون إيش قد أنا ريسبيراتوري إيش قد نحكي دراجز أخير شي لو أصلا ماكو، ما نذكر حتى الأنتيبايوتيك حتى KPOM وجوده محدود. بس مع بالغ الأسف إحنا عندنا كل شي الكف والكمان كولد والإير بروبلم والنوز بروبلم، أي شي أنتيبايوتيك، وهذا شي كرايم مثل ما ذكرنا بالمحاضرة السابقة. فعموما these coughs are usually caused by viral infection and usually self-limiting. هسه إذن النوع هذا مال الكف عندنا مثل ما عرفنا هو نوعين، الويت والدراي. يبقى اكو في التصنيف طبعا اني يعني ما كنت يعني دارسته انه اسمه تشستي نون برودكتيف، بس حبيت انه هنا أنا ماخذه من ريفرنس مسميه هذا الاسم. لاحظوا لي هذا الاسم اللي هو تشستي نون برودكتيف اللي هو جامع تشستي اللي هي من ماخذها من الويت، والنون برودكتيف ماخذها من الدراي، جامعهم كلمتين وصارين كلمة واحدة. يا ترى شنو هذا التشستي نون برودكتيف كاف؟ بالحقيقة يقول اكو بعض المرضى، قبل لا ارجع اقرا يعني النقطة، بالحقيقة اكو بعض المرضى احنا ونسأله نقول له انت شنو طبيعة القحة اللي عندك؟ بيها بلغم لو لا؟ هذا اهم اول سؤال نطرحه بموضوع الكف. فراح يقول لي مثلا جافة، ورا ما يقول لي جافة يعني اذا قال لي رطبة خير على خير، رطبة لأن هي الرطبة معناها هو يدرب نفسه عنده بلغم، انتهى الموضوع. بس إذا يقول لي جافة ما أخذ إجابته قطعية، أطرح عليه سؤال ثاني. شنو السؤال الثاني؟ أقول له زين ما تحس أكو فد بلغم بصدرك أنت وما تقدر تطلعه؟
فإذا قال لي إي والله أحس أكو مثل بصدري أو بلعومي بلغم بس ما أقدر أطلعه، هاي أكو بس ما أقدر أطلعه، هذا يعني ويت كف. هو هذا الchest non-productive، يعني هو عنده بلغم محبوس بصدره بس شنو ما قاعد يطلع لي برا. فيعني خارجيا أو ظاهريا يحس البيشنت إنه هو دراي، بس أنت تسأل وتستفسر من عنده راح تلاقي إنه هو شنو عنده لا ويت كف. خلينا نقرأ التعريف ونشوف شو يقول. يقول many patients say that they are not producing sputum and they say that they can feel it on their chest. يقول إنه هما ما يطلعون سبيوتم، ما يطلع بلغم من يقح، ما يطلع بلغم بس يقدر يحس بيه بصدره، يحس أكو بلغم محبوس بصدره. هاي الكلمة feel it on their chest، feel it on their chest، يحسوه موجود بصدرهم. where there is a congestion، إنه أكو احتقان on the chest but no mucus is produced، أكو احتقان بالصدر لكن ماكو بلغم قاعد ينتج. and this should be treated as a productive rather than non-productive cough. زين بهاي الحالة شو أعتبره؟ أعتبره productive، لأنه أكو سبيوتم بالنهاية هي مو دراي، مدام أكو محبوس بصدره دا يطلع مدى يطلع، مدام أكو شعور لوجود السبيوتم فإذا هو شنو هو productive. فرح عامل الchest non productive على إنه هي productive، لأنه بالنهاية كتحصل حاصل أكو سبيوتم. إذن هسه إجاني patient للصيدلية أو إنتوا عندكم أحد أفراد العائلة أو حتى نفسكم، ونريد أول سؤال لازم أحدد عليه مالتي نسميه cornerstone question. هنا السؤال الأساسي أنطلق من عنده، هل القحة رطبة لو جافة؟ فإذا قال لي البيشنت رطبة خير على خير رطبة. إذا قال لي جافة هنا شلون؟ هنا ما أخذ إجابة مالته إجابة قاطعة، لازم أسأله سؤال ثاني. زين ما تحس أكو فد بلغم محبوس بصدرك أو بلعومك بحيث أنت ما تقدر تطلعه؟ قال إيه هذه ويت، قال لا هذه دراي. هسه يلا أقبل إنه هاي دراي، تمام، لأنه أكو هذا النوع يصير بيه خلط اللي هو قلنا chest non productive، يصير بيه خلط وينسبوه للدراي، لأنه والله هو ما يطلع سبيوتم. لا، مدام أكو سبيوتم يعني productive، مدام أكو سبيوتم يعني productive. هذا رجاء سؤال كلش مهم. زين ليش هالقد لحيت أني بهذا الموضوع؟ خل أحكي لكم ليش. لأنه فيما بعد إن شاء الله من راح نيجي ناخذ التريتمنت مال الدراي والويت. من هسه خلي أسس هاي المعلومة. الدراي كدراي فهي الكف ايش قاعد يصير؟ قاعد هاي الايرويز قاعد يصير بيها الروتيشن من الجفاف اللي موجود بيها، يصير بيها الروتيشن، فتطلع من وراء هذا الروتيشن القحة الجافة. في حين اللي قاعد يصير بالقحة الرطبة إنه هذه الايرويز قاعدة تنتج سبيوتم. هذا السبيوتم مشكلته إنه دا يعلق هنا، مثلا يفتقر للتكوين المائي، صار اكو خلل بسبب البكتيريا معين، المهم فيلتصق هنا. اما تتواجد ما عنده كميات اصلا كبيره بحيث تطلع اوكي برا الجسم، او تكون فد بكميات معينه وتكون جزء منها ملتصق بالمجاري التنفسيه، فيصير اكو كف حتى يطلع هذه السبيوتم، زين يطلعها out of the body. هنا مثل ما قلنا اكو قاعد يصير irritation للايرويز من وراء الجفاف، هذا الirritation produce كف. زين وين هنا شلون يعني وين المشكله؟ يعني ما هذا كف وهذا كف. لا، بالتريتمنت اني حتى اعالج ابو الدراي راح اروح على منطقه اللي هي قبل الدماغ. زين هنا هذه المنطقه اروح على ما يعرف به الكف سنتر. شنو الكف سنتر؟ يعني مركز الكف يعني بالدماغ. المهم هذا الكف اني ايش راح اسوي للكف سنتر؟ اروح اغلقه. بالتالي هذا ايش راح يسوي لي كتحصيل حاصل؟ suppression للكف، يثبط لي القحة عن طريق انه انا حنط الدراجون شلون يجي عليهم دكستروميثورفان والكوداين وغيرهم، يثبطوا لي الكف من هنا فتنسد الكف من القاعية مالتها، قفلنا الكف. زين اما هنا اني اذا تخيلوا بس وياي، هي ويت، هو عنده بلغم، وهذا البلغم حتى تصير ميكانيزم دفاعية حقا لازم يطلع برا الجسم. زين تخيلوا اروح اني وانطيه علاج مال دراي، اروح اسد له الكف سنتر من الابي، تخيلوا ايش راح يصير بيه؟ هذا ينحبس عند الكف، توقف عند الكف رفلكس، ماكو كف. هذا السبيوتم يظل محبوس هنا، يظل قاعد بصدره ويجي يتراكم عليه اكبر وتنحبس بدرقه
يصير عندنا رئة غير قادرة على التنفس، ويصير عندنا تراكم للميوكس، والبيشنت يختنق يغص بالبلغم وما يقدر يطلع البلغم مالته. تلاحظون؟ بينما العلاج الصحيح شنو العلاج؟ انه اني مدام هي الويت كف هي ويت، يعني اكو سبيوتم، فاني راح احطي اما ما يعرف بالاكسبكتورنت او ما يعرف بالميوكوليتيك. شنو الاكسبكتورنت والميوكوليتيك؟ نجي هسه ان ديتيل يعني بشرح، بس ببساطه هذولي فد ادويه حتروح هذا الميوكس اللي هنا اللي عندي اياه، هذا السبيوتم اللي عندي اياه اني هنا شو تسوي له؟ تسوي لوزي، يعني تكسره، تمام. أو مثلا يزيد المحتوى المائي مالته، بالتالي يصير لوزي أكثر، وبالتالي يصير easy to expel ويطلع برا الجسم. تخيلوا يعني هذا هو ايش راح يسوي بما معناه؟ حيسوي هو irritation بشكل أيضا ما للجدران مالت الايرويز، حتى يساعد ويا ما هو كسر الميوكس او زاد محتوى الماء، يساعد انه يصير له اكسبل برا، لان فكره الويت كف انه اكو سبيوتم لازم يطلع برا. تمام. تخيلوا معايا لو اجيت اني ونطيت الاب والدراي كف الويت كف تريتمنت، اجيت عكستهم، تخيلوا بس وياي. هذا هو عنده irritation، هو متهيجة مالت الايرواي، اجي انطي اشياء تروح تزيد عنده الاكسبليشن او تزيد عنده الكف، وهو ما عنده حتى ميوكس. فهذا القحط صار عليه دمار، يدمر حرفيا، هو من نوع زردومه متخدش من وراء الكف والدراي كف وغيرها. زين اجي اني انطي اشياء تزيد هذا الكف مالته، لان هي فكره الميوكوتيك اكسبكتورنت انه هي مو بس حتزيد المحتوى المائي، لا بالشكل ما هي حتهيج الايرويز حتى تطلع هذا السبيوتم برا. فاجي انطيها اني الاب والدراي، شو سويت بيه؟ دمرت حياته. تمام. فإذا نشوف شلون هذا السؤال رجاء سؤال جوهري ومحوري، ويعني لازم نأسسه بشكل صحيح، لأنه حرفيا أنا يمكن ما شفت أحد على الأقل بحياتي أنا أو خلال فترة السنتين اللي كنت بيهم بالصيدليات أحد صرف الدراج هذه صحيح، ما شفتها سبيشالي بالكف. يعني يمكن كمان كولد ما ادري شنو فلو اي اوكي بها مجال، الا الكف نهائيا، لانه اصلا عندهم اياه الكف واحد، عندهم الكف واحد، شال طا كونجستال، شلون طا سيديلارب كيفه، يعني هو شاف شنو شي قدامه نطاه اياه بدون معرفة النوع بدقة، حتى يختار على أساس النوع العائلة اللي راح يختار منها العلاج الصحيح المناسب للحالة، وبالتالي يوقع على الجرح بالضبط. بينما هو لا، ممكن يعكسهم أو باي تشانس ممكن ينطيها صح. فإحنا ما عندنا باي تشانس بالطب، إحنا عندنا أشياء صحيحة يجب معرفتها وتأسيسها بشكل صحيح. حبيت طبعا أستبق المحاضرة وأشرح هذا الشيء منه، حتى ما دام هسه فهمتوا المحاضرة حرفيا حتصير معي. تمام. هسه نيجي هنا كيف حنسوي للبيشنت مالتنا اسسمنت. احنا بعد خلاص فهمنا انه فكرة البيشنت اسسمنت هي مجموعة اسئلة او تفاصيل اخذها من البيشنت، هدف كل سؤال منها انه يحدد لي اذا كان هذا البيشنت يمي كاو تي سي تريتمنت حطي، او هذا البيشنت راح اسوي له ريفيرال. فاول نقطة ناخذها بعين الاعتبار بالاسسمنت هي الديوريشن. ليش؟ لان الموست كف ار سيلف ليميتنج، غالب الكف ايش راح يكون؟ احنا متفقين عليها، لان ما دام هو mainly viral in origin، فغالب الاشياء viral in origin هي self limiting and will be better within a few days with or without treatment، وحتكون يعني بشكل أحسن خلال عدة أيام مع أو بدون العلاج. In general cough of longer than 2 to 3 weeks، إذا كان أكثر من أسبوعين إلى 3 duration should be referred to the doctor for further investigations. إذا لا الديوريشن امتدت، يعني الكف هذا عند المريض مالتنا صار له أسبوعين إلى 3، فهذا لازم أرسله للطبيب. إذن هي حالة self limiting، وبالتالي تروح وحدها سواء عالجناها أو لا. لا عاد إحنا ليش ننطي علاج؟ مثل ما حكينا بكل المواضيع السابقة، البيشنت ما يتحمل يعني هذا الألم أو الكف، ممكن هو طالب، ممكن عنده ميتينج، عنده فتشي، يعني يزعج الكف، يأثر على جودة حياته. فهو يقول لك أنا حتى لو هي تروح وحدها أنا أريد شي يخفف العلاج، أريد عفوا شي يخفف الحالة، فأريد علاج. فبس بهالبساطة نجي هنا عندنا nature of كف، طبيعة الكف. هذه فد نقطة كلش مهمة، تعالوا هنا ندقق كلش زين. هذه هواي أشخاص عندهم بهالنقطة هذه misunderstood، فتعالوا إحنا نعرفها كلش زين ونصحح شكو misunderstood موجود بيها. شنو هو misunderstood؟ يقول لنا إنه whether the cuff is dry or wet. If it is wet, then we ask about the color of the sputum. Non-colored, clear or whitish sputum is known as mucoid. Mucoid اللي هو clear white
is normally of little consequences and suggests that no infection is present. طبعا هنا شو يقول إذا القحة كانت يعني جافة أو رطبة، هذا هي المنطلق اللي احنا نبلش ميه كنيتشر. عرفنا مثلا جافة جافة. إذا رطبة يقول شنو؟ يقول إحنا نسأل المريض لون البلغم عندك شنو؟ فإذا قال لي البلغم مالتي مبي لون، يعني شو معنى مبي لون؟ يعني صافي ويعني أبيض، هذا حنسميه شنو؟ الميوكويد. هذا شنو حنسميه؟ الميوكويد. يقول لك إنه الميوكويد اللي هو clear and white is normally of little consequences and suggestion or suggest that no infection. يقول إنه هذا معناها شنو؟ يعني هذا حباب سبيوتم الحباب اللي شنو؟ اللي ما بي تبعات، ما بي consequences، ومعناه إنه ما راح يصير أو ما يقترح أو ما يؤدي كتحصيل حاصل إلى infection. هاي نقطة كلش مهمة. إذن أول سؤال عن الطبيعة هو الدراي والويت، وإذا قال لي ويت فاسأل عن اللون، فإذا طلع اللون أبيض وشفاف فهذا يعني طمن خير إنه هو يعني ميوكويد وهذا فيرال، ويعني ما راح إنه أخاف من further infection بالبكتيريا. زين، يقول yellow, green or brown sputum normally indicate infection. بينما إذا كان عندنا لونه هنا yellow أو green زين أو brown زين، هذا البراون واليلو ذول الألوان هذا غالبا نورمالي بشكل عام يدل على وجود infection. اوكي infection زين، لكن بس خلينا ندقق فد جزئية كلش يعني لازم ندقق بها. يقول colored sputum is a common. حقيقة البلغم اللي يجينا يعني بيلون هو فد حالة كلش شائعة. In most cases بغالب الحالات does not mean that antibiotic therapy is needed. أكو أشخاص بس سأل المريض قال له شنو لون البلغم، قال له بيلون، ابتلى المريض على أمره، ركض أوغمنتين، ركض أزترو، نطاهية. هل شي مو صحيح؟ هل شي مو صحيح؟ قلنا إحنا اللون مال السبيوتم، شوفوا بس دققوا، اللون مال السبيوتم ممكن يدلي على وجود أو عدم وجود infection. يعني ممكن حتى الانكولرد ممكن يعني عند patient هو بكتيريال، لا وحتى الكولرد ممكن يعني لأنه مثلا هواي ناس يقول لك أنا من أقعد الصبح ألقى مثلا خيوط دم بالميوكاس، بس بعدها خلال اليوم يرجع يكون ميوكويد، أو يكون مثلا يلو كولر، يكون جرين كولر، وبعدين خلال اليوم همتين يرجع. فهذا اللون أصلا متغير، يكون غالبا الصبح. ليش؟ لأن البيشنت كان نايم في 8 ساعات 10 ساعات 12 ساعة. تعرفون أبو المرض يذب نفسه فأصلا ينام هواية زين، فهذا الوقت كله هو يقدر يطلع البلغم وهو نايم؟ لا، راح يحتبس هذا البلغم، ومع التنفس وكذا يتأكسد ويصير بكمية يعني من الوايت بي سي وغيرها، وكذلك الديد مايكرو أورغانيزم وغيرها، المهم فيتلون. فهذا الشيء يكون فقط فترة أول ما يقعد، مو بالضرورة يكون مرافقة خلال اليوم. إحنا هنا من نقول colored لازم يكون كل اليوم يلو in color، أو كل يوم green in color، أو كل يوم brown in color. هنا أنا سميته colored. أما أنا بس قاعدة الصبح بس لأنه كان نايم أو محتقن أو ما طالع السبيوتم صار له كذا ساعة من الأنف أو من الحلق، أنا هنا سميته colored. لا، هاي شوية نقطة. هاي رقم واحد. رقم 2، حتى لو كان على مدار اليوم أكو بيلوش أو مثلا جرينيش color، حتى لو هنا هذا مو فد 100% indicator إنه هذا أكيد بكتيريال، لأن أو مثلا فد infection. لأن نشوف النقطة الثانية تفصل لنا هذا الشيء أكثر. شو تقول النقطة الثانية باللي لما الcolored sputum؟ هسه إحنا عرفنا non colored يعني خير على خير إن شاء الله، بس الcolored sputum شو يقول لنا عليه؟ يقول بالcolored sputum يقول may be more useful as a sign in people who have other lung complication. شفتوا؟ يقول الcolored راح يساعدني على إنه أني أقول إيه هذا نعم أكو infection وبكتيريال واحتمال نعم need antibiotic. شنو؟ لما أكو فد مشكلة تنفسية أخرى قبل ظهور الكف أصلاً كبروبلم، يعني أكثر بروبلم واضحة أو من ضمن البروبلمز الواضحة، معاها لو تحول الكف إلى productive والproductive إلى colored، هذا هنا أقول هذا هسه الcolored sputum هذا indicator أو sign
على إنه شنو؟ على إنه البيشنت هو عنده يعني infection. فإذا بحد ذات اللون، يعني بس الاعتماد على اللون خلاص يلا خلينا نعزل جيب أنتيبايوتيك، لا، بحد ذات اللون هذا مو ساين، مو انديكيتر، مو كافي. نعم ممكن يشور لي ينطيني دلالات، لكن بعد أكثر يتعزز ويكون فد helpful sign لما شنو؟ لما يجي معاه أو هو أساسا البيشنت عنده another lung complication، عنده يعني فد مضاعفات أو مشاكل تنفسية أخرى معها أي color sputum، هنا أنا أخذ بعين الاعتبار إنه فعلا there is infection. تمام. فهسه شفنا شلون لازم نكون دقيقين بالقراءة مال النصوص، لأنه أكو أني سامعتها من كثير صيادلة متخرجين وكبار يعني ممارسين إنه color sputum يعني infection، في حين لا، الcolor sputum إحنا فككناه بحد ذاته لا يعتبر علامة، لازم معاه أشياء ثانية حتى يعتبر علامة معتبرة. لأن إحنا يعني ليش نسوي للبيشنت أسسمنت من عدة زوايا، من الديوريشن، من النيتشر، من الأساسيات السيمتوم، من الميديكيشن، من الفيلد ميديكيشن. ليش نسوي هذا الشيء؟ ليش أنا أكتفي بنقطة واحدة وأقول خلاص ما دام زادت عن يومين OTC، عفوا ما دام زادت عن أسبوعين هذه POM، ما دام هي واتري فخلاص هذه ماكو انفكشن. ماكو دلالات قاطعة، يعني ما اعتمد على ساين وحدة أو أسسمنت واحد، أنا لازم أسأل مجموعة أسئلة ومن مجموع الأجوبة أطلع بخلاصة وليس دليل واحد قاطع. حتى انتبهوا من ناخذ الأعراض ونريد نشخص، شلون مثلا المحاضرة السابقة وغيرها من المحاضرات قلنا على الأقل 2 من مجموعة من الأشياء يلا أبدي أقرر. أما ساين هيك وحدة أعتبرها علامة، لا هذه لا تجوز. ليش دا أكد على هاي النقاط بشكل يعني هالمرة غير عن بقية المحاضرات؟ لكم الأخطاء اللي راح يشوفوها بالواقع. بعض الأشخاص متزمتين برأيهم، يعني مستعد هسه هذا الكتاب منه المصدر مالتنا سيمتوم فارماسي كوميونتي فارماسي، يغالطه بس ما يغالط الأفكار الخطأ اللي هو عنده. إحنا يعني ما نتحدث بلغة الآراء، نحن نتحدث بلغة العلم. أنا العلم هيك يقول، العلم هو الجايد مالتي، مو رأيك ولا رأيي ولا رأي أي أحد. فهسه هذا قعدنا الموضوع صار عندنا واضح. يقول شنو بعد هنا؟ for example in people with chronic obstructive pulmonary disease. إن شاء الله هنجيها بالتفصيل بالكورس الثاني. الكورس الثاني أثقل من الكورس الأول. الكورس الأول كتكوت، الكورس الثاني ماتشور. الكورس الثاني إن شاء الله هنيجي بيه على ال COPD والأزمة وكذا، فنشوف إنه هذول من الأمراض اللي تتميز بها يكون أكو ضيق بالتنفس، فالبيشنت أصلا ما عايز إنه بيطلع له over sputum production وهذا إنه بيصير colored. فهنا لا يعني فعلا there is infection ولازم accelerated، لأنه لأنه البيشنت هو ما عايز فوق اللي هو عندي ضيم مالت الكرونيك obstructive pulmonary disease إنه يجي في شيء ثاني. An exacerbation of their condition with more purulent sputum change in color to green or yellow may be a sign that there is or there are bacteria involved and hence antibiotic may be indicated. لاحظوا الدقة بالتعبير. يقول لي إنه هنا هذه الكرونيك هي فد مرض مزمن، يعني معاه من يصير أكو كف تزيد ومعاه كانت ويت وصارت بيها كولر، فهذا maybe ركزوا على الكلمة، حتى هنا ما يقبل ينطقها بشكل قاطع. هم يظل يقول maybe a sign إنه هي علامة إنه أكو بكتيريا involved وبالتالي تحتاج أنتيبايوتيك وأوتوماتيكيا ريفيرال. تمام. فراح نلاحظ أنه الكولر لو كان معاها another complication هاي بدون جدال بدون نقاش ريفيرال. تمام. هسه إذن قعدنا الديوريشن وقعدنا النيتشر أوف كف وفككناها بالمليم. نيجي هسه على الأسوسييتد سيمتوم. Associated symptom, chronic cough with hematopoiesis associated with the chronic fever, weight loss, and night sweats are classical symptom of tuberculosis. Patient with suspected TB required referral. يقول الكرونيك cough with hematopoiesis إذا كان عندنا قحة مزمنة معاها hematopoiesis أو hemoptysis. هذا الهيموبتايسيس هي شنو يعني؟ أكو دم يطلع بدم بالكف. هذا يقول associated with the chronic fever معاها أكو شوية سخونة، فقدان بالوزن، تعرق بالليل. فهذه هي ببساطة الكلاسيكال سيمتوم مال تي بي، لأن هو أبو التي بي يصير عنده سخونة تقريبا تلازمه غالب الليالي. هذه السخونة طبعا لأن تجي وتفكه فيصير عنده تعرق، وزنه ينزل يقل لأنه مناعته صرت تتأذى. معاها أكو كف، والكف أنتوا أكيد شايفين بالأفلام أو المسلسلات من يصير أكو كف ويطلع المنديل ويطلع بيه دم. فهذه هي الكلاسيكال سيمتوم أوف تي بي، فهذا
referral. هذا بدون نقاش طبعا referral. إذا عندنا recurrent nighttime cough especially in children with or without wheezing may indicate asthma and should be referred. يقول إن حالة القحة اللي تجي بالليل المتكررة خاصة بالأطفال مع أو بدون الويزنج، تعرفون أنتم الويزنج اللي هو هذا الصوت الأزيز يعني may indicate asthma، ممكن يقول إنه هذا الطفل عنده ربو and should be referred. وهاي بهاي الحالة مدام القحة تجي بالليل وتظل تتكرر فهنا معناها هذا الطفل، خصوصا إذا كان طفل، لأن احنا الطفل ما يعرف بعد إيش راح يكون يواجه بحياته، فغالبا ممكن تكون أزمة، فهذا المفروض referral. زين especially if there is a family history of eczema, asthma, hay fever. تذكروا احنا ناقشناها بالالرجيك رينايتس، هذا الثلاثي مال الاتوبيك اللي هو لما احد افراد العائله عنده اكزيما او ازمه او فيفر او كلهم، فهذا اكو انديكيتور انه هاي الاشياء وراثيه، فممكن ايضا يكون هذا الطفل او هذا الفرد من العائله ايضا عنده هي، وبالتالي هذا لازم referral. نيجي هنا شنو عندنا، يقولنا night cough in children is fairly common in association with cold, but in the absence of cold symptoms could indicate asthma. نركز على هاي النقطة. يقول القحة اللي تجي بالليل بالأطفال fairly common كل الشائعة in associated ويا نزلات البرد ويا الكولد، لكن in absence of cold إذا ماكو علامات نزلات برد، ماكو congestion، ماكو مثلا runny noise، ماكو otitis، ماكو يعني هاي التفاصيل، فهذا indicate asthma. تمام. إذا recurrent ما جتي هاي القحة استمرت ورا ما الطفل نشل، خلينا نقول ورا ما الطفل جته نزلة برد، هنا شنو هذه تدل على إنه أنا عندي أعراض كمان كولد. لكن إذا أجتني هاي القحة المستمرة بالطفل ما متغير عليه شي، لا مستبرد ولا أكو بيه سخونة أو كذا، فهذه أزمة. هاي النقطة كلش يعني تفيدنا بالتمييز. يقول symptom of cold include sore throat, runny, congested or blocked nose. هاي إحنا حكيناها قبل شوي. يقول cough with the clear frothy sputum. الله، هاي النقطة كلش عزيزة علي يعني. المهم يقول cough with the clear خلينا ناخذ القلم ونبدي with the clear frothy sputum. هاي الكلمة أريد ما تنسوها كل حياتكم. هاي frothy sputum اللي هي شنو frothy sputum؟ اللي تكون sputum رغوي، يعني هو مو مخاطي. يعني شلون أشرح لكم إياها؟ يعني شايفين كأنه أجلكم الله كأنه بسق، يعني شخص من يبصق الشي يكون رغوي، مو كثيف ومو متماسك وما يحمل هذا القوام مالت السبيوتم أو المخاط. بالتالي إحنا شو نصير نسميه رغوي، رغوة كأنه فوم، هذا نسميه frothy sputum. هذا طبعا أنا عندي قصة وياه. كان هذا الفروثي سبيوتم هو دلالة من دلالات وجود problem بالريسبيراتوري سيستم أكبر مما احنا نتخيل، أو حتى بالهارت، ويدل غالبا جماعة الهارت فيلير أو البلورال فيوجن اللي يصير عندهم احتباس بالسوائل حول الرئة، أو كذلك جماعة فشل القلب أو المايوكارديال انفاركشن وغيرهم يصير عندهم هذا النوع من الكف. فيعتقد الشخص لأنه يصير له exacerbation أو يزيد بموسم الشتاء هذا الكف، فيصير يربط إنه هاي نزلة برد، ينسى إنه هو البنيث بروبلم اللي هي respiratory أو heart problem. زين، فهذا شنو كان دكتورنا الله يذكره بالخير. القصة على غير العادة راح أحكي لكم إياها لأنه هذه مهمة، هاي نقاط كلش مهمة. كان كل ما يجي على هاي الجزئية كانت عندنا مذكورة بالمحاضرة، فإحنا ناخذها عملي ونظري. فكان كل ما يجي عليه يقول عندنا اللي هو هذا الوتري أو السيرس سبيوتام اللي هو المائي. فيقول هسه هذا شنو راح يجي الأنسام بالصيدلية، وأنسام قبل ما تسأله أي أسئلة تروح تجي تركض تعطيه أنتيبيوتيك والبيشنت يموت. وطبعا المرحلة كلهم يضحكون لأنه يعني إلا أنا إنه ما أغلط المفروض يعني يعني الأول وكذا. فهي الفكرة كان يحاول إنه يحفظنا المعلومة لأهميتها.
فصارت وياي هاي الحالة. هسه أحكيكم هاي النقطة اللي هي إحنا نجد نناقشها. هذه الفروثي سبيوتم هي دلالة من الدلالات الشبه قاطعة على وجود إما احتباس بالسوائل حول الرئة، واللي أصلا هي سببها بالنهاية أكو بروبلم بالهارت، بداية هارت فيلير أو هارت فيلير أو مايكاردال انفاركشن. فهذه يعني هذه قبل دكتور باطنية أو قلبية، يعني هاي ما تناقش بيها، وهاي إحنا يعني يا ريت نلاحق المريض حتى يعني نحسن الحالة قبل تتفاقم أكثر. فخل أحكيكم أهمية الأسئلة، إيش قد الأسئلة ممكن تفيدنا بالواقع العملي. ليش هذه المادة على وجه الخصوص لازم ما تقرأ بشكل عابر. أنا طبعا ما أميل إنه أتحدث عن حياتي الشخصية أو أصلا أخذ حتى أمثلة من الواقع، حتى ما يطول وقت الفيديو ألتزم دائما بالنص كما هو وأشرحها. لكن هذه على وجه الخصوص راح أشرحها لأنه هاي كانت قصة حياة أو موت. فأنا خليت ببالي هاي النقطة، ظليت أركز عليها، لأنه كان الدكتور دائما يعني يحكيها ويقول الإنسان راح تركض تجيب أنتيبيوتيك، راح تركض وتجيب أنتيبيوتيك، أو راح تعطي أي كف ريميدي وتمشي الموضوع وبالتالي يموت. فأنا يعني صح ما كلهم يضحكون، بس أنا خذيت responsibility إنه أنا لو جتني هاي الكيس أنا لازم أنتبه لها كلش زين، لأنه هذه مو أي كيس، هذه لازم أني أشير عليه إنه يروح لطبيب باطني. إنه إذا حتى ما أعطيته علاج وقلت له بس أوكي روح للدكتور وما أكدت عليه، ممكن تتفاقم عند الحالة أكثر وأكثر. فإجاني في أحد الأيام، كنت ما صار لي يعني أول شهر أشتغل بيه بحياتي بعد التخرج، فأول شهر أو شهرين ما أذكر، المهم فكان أكو patient جاني، هو ولد شاب طبعا، فقال لي إنه أريد علاج. فطبعا مثل ما إحنا اتفقنا who is the patient، هذا first question. فقلت له منو المريض؟ فهو يعني حضرتك لو غير شخص، لأن هو بس قال أريد علاج. فقال لي لا الوالد. قلت له تمام. شنو القحة مالته، رطبة لو جافة؟ قال لي والله ما أدري قحة. قلت له لا أريد النوع، شنو النوع مالته؟ قال لي والله يمكن جافة، والله ما أدري يمكن بيها بلغم، ظل حاير. المهم فاني مشيت مرضى كذا، رجعت لي قلت له اتصلي بالوالد. فقال لي شنو؟ يعني هو بباله انه مثل احنا الشعب العراقي، اي قحة، شال البروسبان، شال كذا، انا طهيت توكلت هاك الفلوس روح. فاني قلت له اتصلي بالوالد. ليش؟ لانه الوالد راح يكون بهاي الحال نسبة الى عمر الشاب هذا حيكون رجل ستيني او اكثر من هيك يعني. فبالتالي ذولا نعرف ان احنا عندهم كوموربيديتي، فاني لازم ما اعتمد على كلام شاب ما يدري شنو اصلا ابوه شبيه ما بيه واشخص على اساسه. ما هو ممكن عنده فطن ادويه ياخذها، ممكن عنده فد كذا ديسيز الابن ما قاله. قلت له هو عنده اي مرض او شيء؟ قال لي لا والله ما عنده كل شيء الرجال. قلت لا زين يعني كبير وما عنده امراض. المهم اتصل بي. فقلت له الو عمو السلام عليكم. سألت الأسئلة التقليدية، فقلت له عمو القحة مالتك شنو نوعها؟ فقال لي بيها يعني بلغم. قلت له تمام. البلغم السؤال الثاني، احنا قلنا هسه اوكي وقعنا على الجرح دراي لو ويت، ودراي نسأل السؤال الثاني بالكف الويت، نسأل سؤال ثاني همينه. سألت شنو لون البلغم او طبيعة البلغم؟ قال لي والله شو ما ادري شلونه، عبالك مي. هنا اني التريجر اشتغل عندي. قلت له مي يعني تحسه هيك كأنه وغف؟ قال لي إيه رحم الله والديك، حتى لسه أتذكر هاي الإيه مالته هيك بيها جرة يعني. فقلت له تمام عمو. قلت له ايش قصر لها عندك؟ قال لي والله صار لها ما ادري يمكن اسبوع هيجي. قلت له عمو انت عندك ضغط او تشكي من مرض بالقلب او شيء؟ قال لي لا والله بس مرات يصعد ضغطي. قلت له اخر مره قست ايش قد؟ قال لي تقريبا 14 13 هيجي شيء كان. قلت له تمام عمو. يعني ما أكمل لكم القصة حتى ما يصير بها فد طول الوقت الفيديو. قلت له ببساطة إنه عمو أنت لازم تروح طبيب باطنية أو قلبية كتخصص دقيق، هو يتشيكك أكثر، لأنه هاي حالتك تدل على إنه أنت يعني لازم نشيك مالتك الجهاز التنفسي. لازم دائما نتعلم إنه إحنا من نحكي المرض دور بالك عندك فشل بالقلب نقلب الدنيا على راسه، بحيث ببالنا إذا هيك راح نخوفه إنه إحنا نخليه يروح للدكتور. إحنا بالعكس هيك حندخل المريض بسترس وضغط نفسي، ويصير ممكن يعني يهرب من المواجهة أكثر مما يروح يواجه. فلازم يتحدث هيك بلغة قريبة إله. عمو أنا عمود مصلحتك، أنا أقدر أشيل لك وأنطيك إياه، أصلا ما أسألك، ما أكلف نفسي وأتصل، بس أني لأن أريد لك كذا كذا كذا، روح تشيك يا دكتور. طبعا بعد أسبوع أكثر من أسبوع يمكن فعلا راح يعني هذا المريض اللي قلت لكم إجا، وكذلك والده ظهر رايحين يعني للدكتور، وحتى مسوين يعني surgical instruction أو يعني مسوين فد إجراء جراحي إنه سحبين له السوائل يعني حول الرئة، وكان عنده بداية heart failure.
والحمد لله يعني تلاحقوا وبالتالي يعني صار أحسن. طبعا فإجا مرة ثانية الشاب مع والده هالمرة وإجوا يتشكروني وكذا ولما أنتي، وكان إحنا ما نعرف، وقال لي الدكتور يعني أنت ماك واحد يجي بهيج مرحلة وكلش يعني أنت محظوظ ومن هالكلام. فأني هاي القصة يعني أبدا أبدا ما أنساها كل حياتي، والابتسامة والهدية اللي جابوا لي إياها وكذا. فاللي فكرة أنا حبيت إنه أذكرها هنا تعطيكم نوع من التحفيز والتشجيع. شوفوا قد تفرق المعلومة ودقة المعلومة والمعرفة الحقيقية، كيف تقودنا إلى إنه يقولك أنا ليش أقول ريفيرال، أنا ما ريفيرال يعني ما حلو، أنا بدي أسوي شيء بنفسي. لا، روح سوي هيك شيء لنفسك. البيشنت عنده هارت فيلير أو بداية هارت فيلير أو بلورال افيوجن او غيرها وانت تبتلي بيه، خليه يموت احسن، بس اهم شيء انت تعالجه. بينما لا، ارسله للشخص المختص. يعني ما اقدر ادزه النسائيه صح لا، ولا اقدر ادزه غدد، انا دزيته باطنيه. يعني حتى ابو ذول التخصصات لو رايح لهم يدزوا ريفيرال صح لا غلط. فلا نستهين بقوه الريفيرال يا عيني، نخلي الريفيرال يعني بوينت انه احنا نريد مصلحته، مو مصلحة 5000 ولا 4000 أو أني بس أجيب أهم شيء الدواء من الرف وخلصنا. هاي نقطة كلش أرجوكم تنتبهون عليها. حبيت أقول هذه القصة لأنه أنا كلش كانت في بداية رائعة لي بالعمل وغيرها من القصص الكثيرة، لكن أنا انتقيت هذه فقط على وجه الخصوص أحكيها لكم، لأنه قلت لكم هذه بعدين إن شاء الله لما تدرسون بالأمراض القلب وغيرها بالفارما وبعدين بالسريرية وبالعلاجات تشوفون إنه إحنا عندنا مرحلة نسميها بري هايبرتنسيف، بري ديابيتس، بري هارت فيلير. هاي مراحل تسبق إنه المرض يكون عندك مزمن. فهذه المراحل إذا إحنا تلاحقنا المرض بيها، مثلا أبو الديابيتس بداية ما يبدي يخربط عنده سكر التراكمي يبدي يسوي بهاريز، ممكن ما يدخل ديابيتس. أو أبو الهايبرتنشن يلاحظ عنده ارتفاع بالضغط يأخذ مدررات، يقلل الملح، يسوي تعديلات معينة بالدايت مالته وغيرها من الأمور، ممكن ما يدخل هايبرتنشن. بس هذه المرحلة تعدي وإحنا بنسوي الهرايت مانجمنت يدخل إلى كرونيك مدى الحياة يرافق هذا المرض. تمام. وبالنسبة لجماعة الهارت فيلير فهم أصلا ما يعيشون أكثر من 5-6 سنوات يعني. فأنت من راح تنقذ هيك مريض من إنه يوصل كومبليكيشن أنت تمدد يعني حياته بإذن الله طبعا. فهذا حبيت أذكر هاي النقطة كلش مهمة عن الفروثي سبيوتم وطبيعة السبيوتم كيف تفيدنا بتشخيص الحالات. فيقول عندنا أيضا ال breathlessness especially in bed during the night. يصير عند البيشنت ويا هذا السبيوتم الرغوي يكون عنده شنو ضيق بالتنفس وخاصة في الليل may indicate heart failure heart failure heart failure heart failure and required referral for further investigation. وراح يتطلب شنو إنه إحنا ندزه للدكتور. Not other symptom of heart failure may be swollen ankle. طبعا من العلامات المميزة جدا اللي بعد هاي أكثر تريد الموضوع يصير واضح وضوح الشمس. وهاي طبعا مو الكل ينتبه لأن هو من يجي موسم الشتاء هم إيدهم البروسبان إيدهم والأزثرا يعني. فالفكرة إنه هو إذا البيشنت بعد إحنا طولنا وياه بالحوار وقال ألاحظ أكو انتفاخ عندي بالكاحل، فهذا دلالة على إنه أكو عنده احتباس يعني سواء عنده إديمة يعني، وبالتالي هذا فد هيك large indicator على إنه هو عنده heart failure. If there is a history of heart disease especially with a persisting cough، وإذا أكو في التاريخ العائلة مع مرض بالقلب مع قحة مزمنة then referral is advisable. هذا بلا شك لازم إحنا ندزه للدكتور. فننتبه على هاي النقاط على هاي التفاصيل مثل ما قلت لكم ممكن تفرق بحياة الكثيرين. فأسأل الله عز وجل أن أنتم تكونون الأشخاص القادمين اللي راح يساعدون المرضى، مو يبيعون الأدوية، يعني حقيقة يساعدوهم همهم مو إنه يبيعون الدواء. المهم نيجي للي بعده احنا أيضا حكيناها بالمحاضرة السابقة، هي upper airway cuff syndrome أو اللي أيضا لها اسم الثاني هو post nasal drip، واللي أنا هنا خليت لكم صورتها هنا. هذه البوست نيزال درب شوفوا وياي. هذه البوست نيزال درب هي عبارة عن إنه أني هذا الميوكس هنا يحتبس بالمجرى التنفسي بالخلف أو هنا بالحلق فيعلق. شايفين تحس يقول أحس شيء البلغم عالق بزردومي مدى يطلع، وفعلا هو بالأبر لاحظوا لي يعني مو دا يحسه بصدره ومدى يطلع برا، لا يحسه حرفيا بالأنف وهيك يسحب ومدى يطلع برا لأنه صار ثكر. تشوفون شلون هيك إنه جرين وهيك ملتصق بالمكان. فهذا هو البوست نيزال درب ببساطة، إنه لما هذا الميوكس يصير ملتصق بالمكان.
حبيت أشوفكم الصورة حتى يعني تعلق بذاكرتكم. يقول it is a common cause of coughing، وهي حالة كل شائعة للكف. ليش؟ لأن الجسم راح يسوي الكف كرفلكس ميكانيزم حتى يصير يطلع لنا هذا السبيوتوم العالق، يطلعه برا الجسم. زين، يقول إن اليو اي سي اس، كانت عندي صديقة تسمي اليو اي سي اس اليواش، ما أعرف يعني تلفظ يو اي سي اس يواش، فأنا راح للمزح وحتى ما تنسوها أيضا حسميها يواش. فيقول إنه اليواش اللي هي منية اختصار ال upper airway cuff syndrome أو ال post nasal drip سابقا كتسمية، اللي هي غالبا تشير إلى وجود rhinosinusitis، ناقشناها بالمحاضرة السابقة. يقول اليواش is characterized by nasal discharge that flows behind the nose and into the throat. يقول هي تتميز بوجود إفرازات أنفية، هذه تكون خلف الأنف وكذلك بالحلق. Patient present with swallowing mucus or frequent clearing of the throat more than usual. إيش راح يحس المريض؟ راح يحس إنه أكو عنده ميوكس كل شوية دا يبلعه، يعني مثل عالق بزردمة، يحس كل شوية دا يبلع من عنده شوية أو يبلعه. كذلك يحس برغبة بالكلير مال الباسج مالته عدة مرات أو أكثر من الحالة الطبيعية. فيقول allergies are one cause of يواش. أوكي، هذه نقطة لازم كلش ندقق بيها. يقولون إن الالرجيز are one cause of the يواش. الالرجيز ليش؟ هون راح استفاد من عندها إنه يقول if the يواش is present، إذا عرفت إن البيشنت عنده البوست نيزال اللي هي غالبا يعني يوصفها على إنه هو بلغم عالق موجود بالحلق أو خلف الأنف، it is better to direct treatment at the cause of the يواش، إنه إحنا نوجه العلاج لسبب اليواش، اللي هو مثلا نعطي antihistamine أو decongestant rather than just to treat the cough. يعني يقول إذا إجاني أبو الكف هذا زين، ومع الكف مالته مع الكف عدة قلنا بوست نيزل درب، فمن أخذنا بالمحاضرة السابقة البوست نيزل درب إحنا نعطيها antihistamine أو نعطيها مضادات احتقان. فهنا ليش؟ لأنه بالأصل هي حالة تحسسية، بالأصل غالبا هي حالة تحسسية. فهنا مع الكف ريميديز اللي حنجيها بأنواع هذا الدراي والويت، يفضل أضيف علاج أنتي هيستامين أو ديكونجستنت حتى أحسن الحالة، على أساس إنه أوقع على السبب مالت البوست نيزل درب، أوقع على السبب مال يواش اللي هو الألرجي وأعالجه من الجذر، بدل ما فقط أكتفي بعلاج الكف اللي هو بس أنطي كف ريميديز سواء دراي أو ويت. تمام، يعني مع الكف اللي هو حنسأله من دراي ويت ممكن نضيف علاج ثاني مضاد تحسس أو احتقان حتى نحسن بها البوست نيزل درب، على أساس إنه هي بالروت مالتها مينلي هي ألرجي. تمام، هاي حتى هنا صارت عندنا واضحة. بالنسبة chest pain, shortness of breath, wheezing, whooping، هاي كل الحالات كلها مباشرة referral. الكروب أو اللي هو احنا نسميه الووبينج اللي هو هواي إلى يعني تسميات، المهم ومثل السعال الديكي يعني أو الخانوق أو الاختناق. يقول croup usually occurs in infants، غالبا يحدث بالرضاع. The cough has a harsh barking quality. It develop one day or so after the onset of cold-like symptom. يقولون الكف عند harsh barking quality، فالطبيعة تشبه النباح، إنه كأنه النباح أو الصياح، يعني بها الكف مو هذا الصوت الطبيعي اللي إحنا نعرفه بالكف، لا الصوت كأنه بيه حالة من الاختناق، مبحوح الصوت على ميكس هيك فشي غريب. المهم هسه حنسمع الصوت إن شاء الله. يقول it develop one day or so after the onset of cold symptom. طبعا هذا راح يظهر بعد يوم أو شلون نقول عدة أيام من ظهور نزلة البرد. It is often associated with difficulty in breathing and an inspiratory stridor اللي هو noise in throat on breathing in. referral was necessary. يقول طبعا تصاحب الكروب بالصعوبة بالتنفس وكذلك ما يعرف بالإنسبيراتوري سترايدر. شنو هذا الإنسبيراتوري سترايدر؟ حتى الصوت أسمع لكم إياه. هو عبارة عن فد صوت أو يعني شلون نسميه نويز، هي انزعاج بس احنا خلينا نفهمه كصوت غريب بالحلق on breathing in، لما ناخذ نفس للداخل. احنا مثل ما نعرف عندنا breathing in، هذا breathing in و breathing out، يعني اللي هو الشهيق والزفير.
فاللي هو breathing in اللي هو لما آخذ الهواء، من ياخذ الطفل النفس يطلع عنده صوت غريب بالحلق، هذا احنا شو نسميه inspiratory stridor. هذا طبعا بلا نقاش هذا referral. تعالوا خلينا نشوف هذا الفيديو للصوت مال الطفل وهو عنده child with inspiratory stridor. حتى تسمع دائما هيك أشياء، بس اكتبوا بالجوجل أي شيء بيه صوت، whooping, wheezing, crude، ما أعرف إيش شلون هسه هذه inspiratory stridor، اكتبوها واكتبوا يمها sound. راح تطلع لكم طبعا كوما يعني فيديوهات عن انه ماخذ لكم اياها بالسماعه مال طبيب شلون يطلع صوتها تحت السماعه، او من حاله طفل او مريض قاعد كيف صايره الشيء. خلينا نشوف ال inspiratory stridor شلون يطلع الصوت. تشوفون إذا نلاحظ أنه صوت دا يطلع عنده من دا ياخذ النفس، من دا ياخذ النفس دا يطلع عنده صوت. Hi, I'm Jean Lou and I'm بالتالي شنو عندنا هنا؟ دا يطلع عندنا هذا الصوت المزعج اللي هو دلالة على شنو؟ دلالة على أنه الطفل عنده صار كروب ولازم بالتالي ريفيرال. فأي أصوات من هذا النوع لازم إنه إحنا بلا نقاش نسوي للبيشنت ريفيرال. عندنا نقطة السموكينج أو قبل السموكينج، عندنا الكافينج during recumbent اللي هي القحة اللي ترافق وقت الاستلقاء، يعني من الشخص إنه يصير عنده supine أو lying down إنه يستلقي يعني with a heartburn وعنده فد هيك شعور بالحرقة، هيك فد مثل حرارة يحسها بمنطقة الصدر أو البايلورس. زين may indicate GERD اللي هي إن شاء الله ناخذها بتوبك منفصل، هي gastroesophageal reflux disease اللي هو ارتجاع المريء which may be improved by with acid lowering drug. يعني هاي الكف اللي يجيني لما أمدد ويرافق مع heartburn، فهذا إنه أنا أسوي استلقاء وهارت بيرن، فهذا معناه إنه البيشنت جيرد. وبهاي الحالة هذا مو كف أعالجه بالكف ريميديز، بل هذا كف ناتج من شنو؟ الأسيد ريفلكس، وبالتالي لازم أنطي أسيد lowering drugs. عندنا السموكينج أيضا. السموكينج patient who smoke is more prone to chronic recurrent cough. Over time this might be developed into chronic bronchitis or emphysema. يقول البيشنت اللي يدخنون is more prone to chronic recurrent cough، كلش عرضة إنه يصير عندهم القحة المزمنة تروح وترجع من عندهم، يعني تجي فد شهر، شهر ونص، شهرين وتروح، شهر، شهرين، أكثر عرضة من البقية بلا شك إنه هو يصير عنده كاف. over time this might be developed in a chronic bronchitis or emphysema. هذا ممكن يتحول إلى يعني مشكلة بالرئة أو كذلك التهاب قصبات مزمن. يقول a change in nature of a smoker's cough، هاي نركز عليها كلش زين. a change in nature of a smoker's cough، تغير بطبيعة القحة عند المدخن. example more productive or frequent or a different sound، اللي هي شنو تكون مثلا هي كانت هي productive فصارت more productive or frequent أكثر وصارت بيها mucus production أكثر، or different sound أو صوت مختلف may suggest malignancy. هذه ممكن تكون إنه هو ممكن عنده lung cancer. so smokers cough that has change in nature required referral. وبالتالي القحة مالت المريض أو الكف اللي صار بيها تغير بالطبيعة وزيادة بالإفرازات، فهذه لازم شو أسوي لها؟ أسوي لها ريفيرال.